حنا رانا هنايا قدام الوالي طالبوا باش يهضر معنا على الامور اللي يخصونا، كي الغاز، الماء، طرق. ما عندنا والو في هذا الدوار تاعنا، هذا مهمش خلاص. السنين هما يوعدوا فينا هذا ال maire وال chef داير، هذا ما كان والو. رانا اليوم جينا لهنايا باش يعطيونا حقنا في الجزائر هذه. اذا كان عندنا حق وحنا كعباد يعطيونا حقنا خويا. مازلنا حنايا، حنا فخامة الداب، حنا فخامة الداب، عندنا الحمار حنا نقدروه بزاف، خاطر خدم معنا بزاف الحمار هذا. هزنا قرعه تاع الغاز، هزنا الماء، انا نقول له فخامة الحمار. يتمسخروا بينا من سنة لسنه. حنا وجايين، حنا ورايحين نديروا لكم، حنا وقريب الغاز او جايكم المقاول، المقاول يمد المقاول، ال maire يكذب على الشاب دايرة، الشاب دايرة يكذب على الوالي. رانا مازلنا ولينا اللورا تاع التسعينات. رانا حنا اخي في 2019 ال barrage راهو قدامنا وحنا ما استفدنا منه والو. يا اخي نروحوا لل maire في الكاران مكوكا، عند ال maire هذا راه ولا يتمسخر بينا. يكون السمانه هذه نيجيكم بربي ان شاء الله، السمانه هذه دي جاية. المهم حنا من 2015 2019 دركا هما 5 سنوات وما درك ما كاين والو. خويا هنا ما عندنا والو، رانا كرانا متهميش كما يقولوا. رانا 2019 الميزانية تاع ميلادي مازال ما قاسنا في والو، ما دينا منها ما والو. متهمشين من الاستقلال لحد الان، ما عندناش حتى باش نشربوا الماء. مطلب يعني ما الانسان ما تصورش البلاصة تاعنا كيفاش عايشه. المطالب تاعنا هي الماء، الغاز، والطريق. رانا مازلنا حاشاكم بالدواء بنجيبوا الماء بالسيتيرنات.